السيدة واش مهليه فيك ولا ما مهلياش؟ لا مهليه بيا. واش كتكرفس؟ السلام الله عليكم الدراري والدريات، الدكاتي الدكال. كما كتعرفوا في هذا الفيديو غادي ندويو على امي السعديه. امي السعديه اللي كانت عايشه مع ساره في الدار ديالها ومع وليداتها، وغنشوفوا كيفاش كانت عايشه امي السعديه مع ساره والانتقادات اللي توجهوا لساره تجاه امي السعديه. الناس اللي كيقولوا باللي ساره كانت كتعدى عليها ولا كانت كتستغلها في السوشيال ميديا. صراحة كلنا شفنا امي السعديه في التيك توك، هادشي راه المهم داكشي اللي كنشوفو والله اعلم. ولكن قبل ما نبداو بغينا كلشي يدعي مع الاخوان ديالنا اللي كيموتوا كل دقيقة كل ثانية، بغينا ال maximum ديال الدعاوي. دعي في خاطرك واخا ما تحطها في les commentaires ولا، المهم دعي، المهم هاد الدعاء دعاها في خاطرك. واخا دخلتي هاد الفيديو لقيت هاد الدعاء هذا دعي، حتى اللي ما عجبك لا فيديو خرج ودعي مع الناس اللي كيموتوا، خوتنا اللي كيموتوا كل نهار. هادشي اللي ما تعرف تكون انت ولا انت اللي كتشوف هاد la vidéo، الدعوة ديالك تكون مستجابة عند الله سبحانه وتعالى. ونبداو. كما كنعرفوا كاملين امي السعديه كانت متشرده مسكينه في الشارع، كانت عامله وحده في الشارع ما كانش اللي مسوق ليها، بحالها بحال كاع الناس اللي كانوا في الشارع. تلاقات بها ساره وداتها لدار العجزة، ما بغاوش يقبلوها. هادشي في ايامات كورونا، يلاه بدات كورونا، ما بغاوش يقبلوها ليها. جابتها للدار عند وليداتها وتهلات فيها وغسلات ليها ودوشات ليها وبدات ليها حوايجها يا ربي تشوفيها وتشافيها، يا ربي ما عندها حتى واحد من غيرك، يا ربي لا حنين لا رحيم، يا ربي لا والي لا تالي، لا ولاد لا عائلة، كالوا لحم ولا حوا عظم. قاسات وعانات وظلمات الحياة في كبرها وفي صغرها، يا ربي انت كتشوفها يا ربي. غسلت لها وبدلت لها حويجاتها، راكم عارفين المرض والريحه ديالو وهمو ومشاكلو. المهم البنات كلكم نصحتوني باخصائيه التغذية حسناء اتير، قلتوا لي ساره رجعي وكلي عجنه التسمين، نسعى والله ان شاء الله تجيب الشفاء على يدها يا ربي. حنا كنديروا السبب والكمال على الله. وكلت عجنه التسمين ديال اخصائية التغذية الدكتورة حسناء اتير، ونسعاو الشفاء من عند الله سبحانه وتعالى. دعواتكم معها. حوايج وطلات فيها، دارت فيها بحال الوالدة ديالها، راكم شفتوا كلشي في الفيديوهات. هادشي اللي المهم امي السعديه راه عندها جوج وليدات، ولكن حتى واحد فيهم ما عقل عليها، كل واحد فين زاد لاحوها الشارع من الشارع، هما دبروا ريزهم، كل واحد دبر على راسو. امي السعديه مسكينه مشات للشارع ولقات الخير في ساره اللي ما لقاتوش في وليداتها اللي ولداتهم. قبل ما نشوفوا الانتقادات ديال الناس اللي خرجوا في التيك توك ولا في اليوتيوب ولا المهم في السوشيال ميديا عامة، غنشوفوا ساره كيفاش كانت كتعيش مع امي السعديه وكيفاش كانت كتعامل معاها، واش كتعامل معاها مزيان ولا كتعامل معاها خايب. وهادشي راه كيدل في الفيديو، وكيفاش كتشوف امي السعديه لابسه وكيفاش كتاكل وكيفاش كتنعس. هادشي كامل غنشوفوه، وغنشوفوا المعاناة ديال ساره مع امي السعديه كيفاش كتعاني معاها. اقسم بالله هي واش ضربه حمار الليل ولا ما نعرف شنو، شدات الطاسه عامرة بول وبقات دير لافابو هكا. سولتها قالت لك راه المشه كتقلبها، المشه كتجي المشه كتقلب لها الطاسه. ناضت هي خواتها على الكيسان والماعن وداكشي كامل تما. عرفتي مع جوج الليل وانا جالسة غنبدا نوض نهضر، الجيران يسمعوا، ما بغيتش نهضر مع، دورت وجهي للحيط حتى نعسات ونط وغسلت وسيقت وكلشي، ما دانيش نعس ديك الساعة من جوج حتى للصباح. كنا لقيت انا اللي عاوني راه ما كاينش، ما حيلتي انس جالس، ما حيلتي ليها هي، ما حيلتي العثمان، ما حيلتي الادم، ما حيلتي راسي، صافي ما كاينش. ما اللي جا للدار باش يعاوننا كيهرب، صافي السعديه والله. صافي باغا تمشي سيري والله. ما اختي على القرع اللي نمشطوني في كنتو كل مرة. هضرت معاك البارحة السعديه عافاك ما بقيتش تهزي الطاسه تحطها، السعديه عافاك ما بقيتش تهزي الطاسه تحطها، السعديه. وانتي ملي نهضروا معاها اليوم غدا راه ما كاينه بوحدي، عاق واحد كيضرب، ما كاينش معايا شي حد اللي غيعاونني. يا دنيا وشحال سوفريت، شحال جرحتيني وكنشوف فيك، والله ما بخاطري ويالي. وحدك اللي كتحسي بيا انتي. ولكن الناس اللي كينتقدوا ساره دابا هنايا الاغلبية ديال الناس ما عرفت واش ال AdSense اللي داروهم باش يخرجوا بهاد الفيديوهات هادو، واش غير الفلوس ديال السوشيال ميديا زعما اللي دفعاتهم باش يحطوا هاد الفيديوهات، حيت هاد الناس هادو اللي خرجوا بهاد الفيديوهات ديال الانتقادات ديال ساره من تجاه ام السعديه، ملي كانت ام السعديه حتى واحد ما جا باش يسول فيها، حتى واحد ما كان كيجيب لها لا les couches لا الماكلة لا الحوايج لا والو، حتى واحد ما كان كيسول فيها. الناس كيتفرجوا كيضحكوا وزادين مع الطريق عادي جدا. ولكن ملي ماتت دابا ام السعديه كلشي كيخرج كيدوي لا راه استغلتها ودارت ال live وهادي، وملي ماتت كانت كدير ال live. وهاد اللقطة هادي راه شرحتها ساره ب les détails في واحد la vidéo، كتقول علاش دارت ال live ديك ال live ملي كانت ام السعديه كتموت مسكين، الله يرحمها ويرحم جميع المسلمين. هادوك اللايفات كنخليهم مسجلين على قبل هاد النهار اللي تنوضوا تنتقدوني فيه. اشنو تقولوا؟ خنقتها، قتلتها، عذبتها، ضربتها، كيفاش تماتت، بغينا حنا منا كاملين. داكشي علاش شاركت معاكم فاش كتكون صحيحه وفاش كتكون مريضه. علاش ما هضرتوش فاش كتكون صحيحه؟ كنهضر ديما كنبارطاجي معاكم رايا، هيا كلات، هيا شربات، هيا دارت، هيا فعلت، حتى مرضات كنشارك معاكم هيا مرضات. وماشي اول فيديو، ديما امي على فراش الموت فاش كتمرض وكنبارطاجي معاكم. دابا عدا كتقولوا لي حرمه الميت، حرمه الميت، وكنعتذر من المغاربة كاملين خوتي، كنعتذر منكم الا قاسكم داك الفيديو. ما كنعرفوا ام السعديه مسكينه، واخا عيانه وكبيره في السن ديالها، راه كانت كتحرك شوية في الدار، كانت كطيب شي حاجة خفيفة وهادي، وكانت كتقابل لها وليداتها لساره عاوتاني. ماشي عاوتاني ام السعديه صافي راه شاده الفراش ومريحه وكتاكل وكتشرب وكتنعس، لا حتى هي كدير شوية من الواجب ديالها. معايا انا على الكبر والقطعة جات السلطة، اعصابي فوق البوطة، عرف اخر طرودة غير قولي. المهم ساره عامة راه تهلات في ام السعديه، عطاتها تاكل، عطاتها تشرب وكلشي، وخرجتها من الشارع ونقاتها وكلشي. ولكن هاد الناس هادو اللي خرجوا بهاد الفيديو ديال الانتقادات الخاويين راه باغيين يطلعوا ال AdSense وباغيين يصوروا الفلوس. راكم عارفين هادشي ديال السوشيال ميديا كي داير، اي واحد كتبان ليه شي حاجة ديال هذا كيتلاح عليها وكينتقد وهادي. ولكن انا صراحة الله ما كنتفقش معاهم، حيت راه ديك السيدة الا شوف المعاناة اللي عانت مع هاد ام السعديه راه بزاف، راه ما كاينش شي واحد اللي غيديرها. نقولوا كاع كتدخل بها الفلوس في التيك توك وهذا، ولكن حتى هي راه تهلاش فيها، راه عادي جدا. هاد السيدة واش مهليه فيك ولا ما مهلياش؟ لا مهليه بيا. واش كتكرفص عليك ولا كتكرفص عليك؟ لا شوفي، واكله شاربه لابسه حاطه، ندير غدا ندير ملاح، كتقول لهم، كتقول الخدامة السعديه لابسه الشهادة ديالي ما تحيدوش من ايديها. ومالك يا ساره علاش نايدي لك الناس هاد النوضه كلها؟ لا كل واحد كيفاش كيشوف ساره، كيفاش كيشوف، علاش هاكي امي شربي صافي ام سعديه، خلينا دابا ارتاحي، خلي ساره اللي نهضروا معاها دابا حتى نرجعوا. شربي عافاك، شربي شربي. هذه ما بخت عليا ساره والو. عزيزه عليك، انا لبست ليها ايديها وبزاف غيقولوا لك النفاق، كتمثلي علينا. امي سعديه ها هي، الا كنت انا في الدار كنديرها بحال كنبوسها من فمها، كنتخشى فيها، ها هي تنكر يعني. عزيزه عليك ساره، شوفي عليها، شوفي هذا ماشي. بغينا الاراء ديالكم في les commentaires، تقولوا لنا شنو بان لكم في هذا ال plan ديال ام السعديه. وبصح اللي كانت عزيزه على ام السعديه دعي معاها شي دعيوه الله يرحمها في النهار هذا. و الا وصلتي 3 دقيقة هذه في هذا الفيديو، 3 دقيقة دابا فين كندويو، ما تنساش عاوتاني تدعي مع الناس ديال فلسطين، وشي دعوه من القلب، حيت الحاجة ملي كتخرج من القلب راه كتوصل عند الله، واللي كتخرج من القلب كتوصل للقلب. كنتمنى من عند الله ال maximum ديال الدعاوي، حيت هادشي اللي قدينا عليه الدعاوي، اللي كل الناس الاخوان ديالنا اللي كيموتوا في كل دقيقة في كل ثانية. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.